كلشي كيسول على هذا الماء، وكلشي كيسول على هذا الروبيني العجيب، وعلى ادلدال فين جات ادلدال، فين هي الطريق الا بغينا نمشيو لدلدال. في هذا الفيديو غنجاوبكم على الاسئلة ديالكم كاملين، وغنوري لكم الطريق بالضبط الا بغيتي تمشي لدلدال وبغيتي تستقي هذا الماء. هذوما كمل معايا الفيديو حتى الاخر باش تفهم وتتضح لك الصورة. وقبل بعد اجي نضربوا شي دوره في دلدال ونتعرفوا على ادلدال وعلى الناس دا دلدال، عاد نتعرفوا على الماء دا دلدال. أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم، لولا الهوى لم تريق دمعة على طللي، ولا أرقت لذكر الفاني والعالمي، ولا أعرضك ثوب عبرة وضع ذكرى الخيام وذكرى ساكن الخيام. فاحنا دابا خا ايوب احنا مورا الباب في هذا الدار. هذه بلاصة يقولها مورا الباب، وقال لك اسيدي شنو مشقي، وقال لك غنطلعوا لهاد القشقوشه هذه. لا انت حماقه، لا كطرى لا عند ربي. هذا محومه غا. اذا جيت تشوف قشقوشه الدنيا كاملة قشاقش هنا. شوف هذا الدال، شوف شحال ضربنا. انا حنا ما جينا غنتمنظروا ولا حنايا جينا نستكشفوا. الفقي فيك يودي نسمع الصوت مي ماجي. ففاس ديال قشقوشه، شوف الفقي. الصوت مي ماجي. هو ديك الجامع هذا اللي هنا لا ملقوش. تغزو تغزو تغزو، انتم عندكم تغزو. سبحان الله، واحد القضية تغزوت كاينه في اي بلاصة كاين تغزوت. حنا عندنا تغزوت في الحومه، الحوم اللي قدامنا عندهم تغزوت، البلاصة ديالكم قدام الجامع واقيلا لا تسمى تغزوت ولا ما نعرف. عرضون عرضون. تحية. ايوا الحسن. الحسن. قول شي حاجة قبل ما تطيح. قبل ما نطيح، اشهد ان لا اله الا الله. شي ماشي تقول قبل ما تطيح. محمد بالدوار من هنا، هذا بحال اللي ماشي على الصراط المستقيم. قول له يلا الاخيرة، ماشي يلا الدواء. هذا جايز على الصراط. تحية الشيافه. طيبة تمامي. اهلا ام الحسن. ايوب عم السلطانه. عمي الحسن. السلطانه الحمد لله باقي لي في الوسط. عم السلطانه. ايه يا دلدال، وتحية الناس ديال دلدال. انا احنا طالعين من لقوش، انا لين طالعين من لقوش، طالعين زوره غنلقوش، من لقوش طالعين لعند دار. انا في شي بلايص اسكت انا. انا بالخيطره لا. ايوا جرب محمد. انا ماشي انت. الشويشيه ديالي نسيتها. كاين الجديد. والحساني سيدي القد هذيك. قد عندي في الكروسه. العشابيه ضروري يا صاحبي. هذا العام خصيد عشار هو الحساني. هذا كان سالوا له جدي عنده كيف مزيون تريكتي. الجديد كان سالوا له جدي في الشدوه. عقل عليا، عقل على هذا. صافي. واش مسميها البلاصة حسن؟ دلدال اصاحبي. البلاصة هذه شنو مسميها؟ ما عرفتهاش. ايماثن. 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 تحية الناس ايماثن. كاينه لقوش وتغزوت ايماثن وزراغه. وزراغه. انا راه مقول. انا خاطر وانت دابا عندك العائلة هنايا. شوف شوف كيف انا كنعطي واحد الديكور مع الحجار مع الجبولات. مدورة بالجبل. لا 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 قلب التليفون هنا. قول لي. انا مع كيعشروا مع الناس دلدل. كاين شي ترحيب ولا حنا ما جينا خالي؟ خاي محمد ستيتو. مرحبا بكم. هي الشوربة كبلو كبلو. نعم جبرنا واحد الروبيني هنا اللي هين، وجبرنا اخر هنا. شوف الناس سبحان الله العظيم ما كطمع. سبحان الله الطريق كاملة روبيني. ما كطمعش، فاهم، عنده الماء وقادر مثلا يدي من الدار ولا يسقي به، ولكن لا هو خلاه الناس تشرب. شوف الناس كيفاش سبحان الله العظيم. شوف هذا الروبيني هنايا. بالنسبة للشخص اللي عدل هذا الروبيني، طالع هذا الشرب، ها هو هذا الشرب. الشخص اللي عدل هذا الروبيني سير الله يعطيك شي شكاره ديال الفلوس احبيبي، انت ولد الخير. سير الله يزقيك شي زيارة لمكة. امين يا ربي. حنا ما دلدل. لقيتونا الاخوان في دلدال وفي الضيافة خاي محمد. ايوا خاي حسن. ايوا خاي محمد وستيتو. تحية وايوب تجيب لي ديما حاضر في العراضات. مرحبا بك. مرحبا ديالنا، تحياتي. الله يحفظك. الجود والكرم. عمي الحسن. اللي قصد البلاد هذا ولا؟ ايه هي عندنا شاط يا صاحبي. تحياتي الناس دلدال الجود والكرم. ديما خاي محمد. الله ينورك. مرحبا. صباح الخير عليكم الاخوان من ادلدال. دابا عاد نوضنا من النعاس من دار الاخ محمد ستيتو. مرحبا بكم. عرضوا الماجستي بحال عليه، والاخ الحسن وايوب تجيب ليها هو، والناس ديال الجود والكرم تبان ليها مع الطابله، والناس ديال الجود والكرم. انا صور دغيا بناكلو، صور دغيا بناكلو. اصبر اصاحبي. طلع طلع. شوف يا سلام، ناس الجود والكرم، تحية أنا للناس هذاك- ديال هذا الدلدال. الفوق، هذا الجود. واحد واحد ها؟ هذا هنا كاين. هنا. عندنا في الغير صعب. سبحان الله، ايوا صافي. تحية للناس ديال الدلدال، واحد واحد، الجباله ديالنا، الجود والكرم. ايما الدنيا بالوجه والمرة دايز، عقلي مسكين ضايع يلي ما عنده ركايز. ايما الدنيا بالوجه والمرة دايز، عقلي مسكين ضايع يلي ما عنده ركايز. وسبحان الله، زائد الطبيعة اللي عندهم، حتى القروده هما كيوليو حتى نحدا الدار. يعني الخلاصه، ادلدال عالمية والمناظر فيها خياليه. الناس اللي بغات تسافر وتزور البلاد ديالها فكنصحكم بادلدال. زمان ما دارك ولا باقي في الدار، فزنا زمان ما دار فريقهم شرجي معمر. فكر الحسن الجمع طلعك من يا ابو حماد. فين احنا؟ فين احنا؟ احنا فوق الارض. لا، تحت الارض. فوق الارض. تكنولوجيا خي. الصوند هو الغرف عندنا. الحمد لله جبل. عمر ديك القرعة. عشاني ما غداني. يطيح عليك سنان. محمد. خويا ايوب. فين احنا حبيبي؟ حنا في دلدل، غنودوا على دلدل دابا باش نمشيو بحالنا. هذه يومين وحنا في الضيافة د محمد عرضون. من أطيب خلق الله. الله يعمر سلعه، من ناس اطيب خلق الله. والناس د دلدل سبحان الله، الله يعمر سلعه. ما هو محمد، هو محمد. محمد من اطيب خلق الله. دابا إيه، دابا عبد المغيث باش يسوق. دابا عبد البلاد هنايا دابا واعرة. البلاد ماشي يسوق. البلاد. والطريق طلعنا فيها طريق الموت، واحد الطريقة هنايا. عندهم واحد كيلومتر الطريق صعيبة صعيبة بزاف. ماشي بزاف، ماشي كيلومتر كامل، غير واحد 500 متر. ولكن البلاد والناس واعرين. البلاد واعرة، اوه والله ما تسخى تمشي بحال هكا صاحبي. في الصباح واخا نعس الساعة المكانة تفيق بكري. الناس الجود والكرم، الناس الجود والكرم، الله يعمر راس العصا، والله ما تسخى تمشي من هنا. شعبيين. كيما كيف انه المواعيد، الطبيعه، الخضوره، انتم عارفين الخضوره اللي كاينه هنا، النشاط. الضحكة مع الدراري شعبية ما تسخاش كيما قلت. دابا ان شاء الله نعاودوها في شي بلاصة اخرى ان شاء الله يا ربي. واي واحد شعبي والله يعمر راس العاود بلاد مزيانه يعرضنا نجيو نضحكوا وننشطوا معاه. اي واحد اصاحبي والله. حنا بعضياتنا نضحكوا مع بعضياتنا. حنا جباله غنستمعوا ان شاء الله، هذا الحلم ديالي انا، السبب ما نخليو حتى منطقه، فهمت؟ ان شاء الله هذا هو الهدف، نزوروا جباله كاملة، القبائل كاملين، التشورى كاملين، نزوروا الناس كاملين، نمشيو عند كل شيء. بحال برلمان يكون قايم المعاناة. غير في التعاليق كل واحد اللي يقول لك مرحبا مرحبا، ما كرهناش نزوروا هاد الناس كاملين، فهمت؟ اللي عنده مثلا شي مشكل في الطريق، منا كتزور داك التشار، منا كتشوف المشكل ديالو مثلاً في كتكتشف الطريق. ديك التشار، كتمشي عند الطبيعة شي شركة ديالو، مثلاً ما المشاكل عندهمش ديالو. الضوء. في نفس الوقت كتزور ديك التشار وكتعطي كنعرف، رسالة باللي ما عندهمش الضوء مثلا، او ما عندهمش الماء أو كتعرف بزاف د المناطق. كاين بعض البلايص عندهم بلاصة سياحية. باقي ما عرفناهاش. الناس ما عارفينش. باقي ما عرفناهاش. كتمشي كتعرف هذيك البلاصة هذيك السياحيه، كيجيو الناس عاونين تما ملي كيشوفوا ديك الفيديوهات. حتى شحال من واحد كيشوفنا غير من البلايص اللي كنمشيو ليهم كيبقى يسقسي واش كاين تما كذا، واش كذا، واش كاين الله كذا، واش يوديها. البلاصة مزيونه، واش كاين فايده هذه، واش كاين فايده هذه. الله يوديها. يعني فهمتي. البلاصة هادي واعرة بصراحة. شو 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 لا طبيعة شو. الطبيعة يا سيدي. الجبال اخي. جبال اخويا. الجبال حبيبي، شو شو شو. ولكن شوف غنوصلوا عند ديك الروبيني العجيب. الروبيني العجيب. الروبيني الفيديو حتى العجيب. نوصلوا للروبيني العجيب. الروبيني العجيب، شو وقم شوية على ديك الروبيني يا با محمد. روبيني، واحد الروبيني سبحان الله عند الناس هنايا، انت ماشي وانت كتصيب الروبينيات مع الطريق. احنا غنوصلوا لواحد البلاصة، روبيني جاك العطاش، كتفتح غير الروبيني كتلقى الماء موجود. حدا زجاج الطوموبيل اذا بغيت ما ننزلش. طبعا كاع ما تنزل اصاحبي، ديك باش نعملوا حنا دابا شرب مع راسك والماء مضببين باردين. باردين خارجين من واكثر من الأرض. نبيره، خاصك تجيب معك بقرعه سخونة باش تخلط. ولكن واحد القضية هي ديك الماء كيغلو. سبحان الله، صدق بصح خليونا من التشويق، بصح نشوفوه. الماء كيغلي. الماء كيغلي سبحان الله. كاين ديك الروبيني كيرافق الماء خارج من تحت الارض كيغلي، بحال اللي طلقتي فيه اصبر ريق. سبحان الله. الماء بارد اصاحبي. عندك هنا شي قرعه؟ كاين القرعة. صافي. شوف موراي هنا، ما كايناش ولا الاتجاه هذا، هاي. شوفوا ادلدال، الناس اللي ما كتعرفش أدلدال. شوف شوف شوف، صور. شوف، وفيها منتزه، منطقة سياحيه. شوف هاد البلاصه. بين ادلدال وتاريا. شوف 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 المناظر، ما شاء الله، شوف. شوف البلاصه، شوف الحيوان، الناس. الناس هنايا ما كاينش المشاكل ولا تسمع صداع. كاينش المشاكل. خاويه ادلدال، فيها الناس محترمين. الناس ال calme، ما كاينش ديك فهمتي الناس كيفاش؟ حاقده على بعضها، ولا الناس كل واحد خدام على راسو، كل واحد عنده ما كاينش بنادم كيجري مع الديار داخر ولا ليا صغارين ولا. كيف اللحى يعني. سبحان. tranquille، هذا كيسقي مع هذا، هذا كيعتق هذا، عادي جدا، الناس الله يعافيك. الناس عايشه مع بعضياتها. الله يلف اقرب وقت عندنا جونا دلدل ان شاء الله. دلدال واعرة ان شاء الله يا رب. فلاحة كيتسمى خيام ما في عون الرجل تسمى نطل. الله باقي نوليو واقفين في واحد الهابطه عاود واعره. لا، هنايا الديكورات بصراحه. ديكو ياسر. وصلنا لعند الروبيني العجيب. العجيب. الروبيني العجيب، ها هو واحد الطريق. الروبيني العجيب، هذا هو الروبيني العجيب اللي كاين في هذا الدل. هذاك هو الروبيني العجيب. بالنسبة للشخص اللي عمل هذا الروبيني، لا الاول لا الثاني لا الثالث، شنو الله يقول له؟ يشرب بك من الماء زمزم. شوف رب الله يعطيك ما في نوايتك، قرب عنده باش يزربوا على ديك الطوموبيل الاخرى اللي ما تجارى فين. هذه خاصنا نزربوا عليها. بالنسبة للناس هنا الاغلبية كيعملوا الحديد عالي. الحديد عالي اخويا. قرب عنده، قرب عنده. الروبيني العجيب. الروبيني العجيب، هيا قرا. انا هذا هو عمو الروبيني هذا. العجيب. نخويو هذا، تحياتي نخويو هذا الماء هذوما. فتح الروبيني، شوف واش فيه الماء، خصنا نطلقوهم من تحت وقيل. فيه الماء، انا الماء ما ليساليش، اللهم بارك اصاحبي. هذه خلي القرعة هي الاخريه. شوف، ها هو محمد. محمد عرضون ولد المنطقة محمد عبدو. والصديق شوف شوربة ديالنا. ما شاء الله، شوف. الشوربة من الطوموبيل. يا سلام، والماء بقى تبارك الله، كيف انهم باردين على الماء. دوش لي، شوف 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 الماء كيف انه، شوف، قرب قرب قرب. دوش به. الماء كيغليو. الماء اللي يغلي وصح، اصبر، هو يعمر القرعة ويغلي. دوش به. سبحان الله. عمر عمر ديك القرعه. عندك وغنصور. تخوى عليك، عندك تخوى عليك، عندك هذا بوصح. الماء ما شاء الله، البرودة زايده، البرود. شوف ديك الدخان. شوف شوف القرعة كيفاش كتطبق. الدخان كيفاش نطلع. صور صور. دخله دخله. شوف شوف وشوف شوف شوف القرعه، شوف. بالنسبة للناس اللي كيسقسيو على ادلدال وفين جات ادلدال وبغاو يستقيو من هاد العوينة ويقلبوا حتى هما هاد الماء هذوما، ادلدال جات في اقليم شفشاون، وانا غادي نعطيكم النعت بالضبط اللي بغى يمشي لادلدال. اول حاجه، الى انطلقتي من تطوان خاصك تمشي في اتجاه بني حسان وفي اتجاه شفشاون، لكن ما تدخلش للمدينة شفشاون، نمشي على الطريق ضد الدردره حتى تبري في باب تازا، وما يمكنش ما تعرفش باب تازا، الغنية عن التعريف. ملي توصل من باب تازا خلي الطرق كاملين، خلي الطريق تفيفي وخلي الطريق بني صالح وبني احمد وشبر الطريق ديال الخميس ديال المضيق، وطبعا الطريق راها كاملة بلايك، ما عندك شي فايده نتلف حتى توصلنا الخميس ديال المضيق. وقبل شوفوا معايا بعد هذا المنظر الخيالي اللي كاين في ادلدال، وانا غادي نكمل لكم النعت. أيما الدنيا بالوجه والمرة دايز، عقلي مسكين ضايع يلي ما عنده ركايز. أيما الدنيا بالوجه والمرة دايز، عقلي مسكين ضايع يلي ما عنده ركايز. وملي تفوتوا الخميس ديال المضيق بقاو ماشيين direct. المهم الطلعة ديال الدلدال ما عندها شي بلاكه، هذه هي الطلعة. المهم انا ما عنديش الفيديو مصور طالعين، عندي مصور غير الفيديو هابطين. نتوما المهم تجيو هنا غتطلعوا مع الطلعة، يعني غتكونوا ماشيين direct غتطلعوا على اليسار. هيا عقلوا غير على هذا المنظر بحال هذا، هي الجامع هنايا وواحد القنطرة هي هنايا كتصلح، كيقولوا لها القنطرة ديال النصارى، وها هما كيعاودوها وغادي يعملوا القنطرة ديال المسلمين. ها هو عقلوا غير على هذا المنظر هذايا، ما عندكم فين التلفون. بعد ما تزيدوا من الخميس ديال المضيق غتجيو لهاد البلاصة هذيا وغتطلعوا من البلاصة اللي هودنا منها. وهذه هي ادلدال، الماء واعر، الطبيعة واعرة، المساريه واعرة، كاينه واحد الفيلم هنا ديال الخريف. مهم منظر خيالي، تجي دوز احسن الاوقات هنا. حنايا في كولومبيا. شنو كولومبيا؟ شنو هذا المنظر هذا؟ أوه! Welcome كولومبيا، welcome ادلدال، welcome ادلدال، welcome ادلدال. صور الغماري. ربي يحفظك، ها هو الغماري. صور الغماري، صور. شو لا طريق، شو لا ديكور. يا سلام. البلاد ديالنا واعرة. هذه الجباله ديالنا.